وموسمها السابع ومن خلال مبارياته ال 122 الماضية، وهذه مباراة 123. كرة إلى خيسيه، وصلت إلى بيل، تسديدة تأتي لكن الكرة بعد ذلك إلى خارج أرضية الملعب، والمحاولة إلى ركلة مرمى عند الحارس كويلار. هذه كرة خيسيه، هنا مطالبة بلمسة يد، حكم المباراة أشار فيها بالاستمرارية ولا وجهه إلى ريال مدريد. مرة واحدة فقط كان قد سجل الهدف الافتتاحي للريال. كرة فيها محاولة جارث بيل مر، انطلق وتقدم في الجهة اليسرى جارث بيل في اللقطة الماضية يراود الهرب، لكن في هذه المرة الكرة في الشباك الجانبية، الكرة في الشباك الجانبية، في كرة كانت حاضرة لتمرير أمامية مثالية. يا سلام يا سلام على كرة في غاية الروعة، وتسديدة بالقدم اليسرى لكن إلى خارج أرضية الميدان. المحاولة بعد ذلك إلى ركلة مرمى عند الحارس كويلار، ضغط منذ البداية في ملعب بالكعب من الدون، لمسة إلى بيل في الجهة اليمنى في اللقطة الماضية من خيسيه، لكن أيضا التغطية والإبعاد، والكرة بعد ذلك أبعدت وتخلصت لتعود من جديد عن طريق توني كروز في الجهة اليمنى. محاولة خيسيه، تسديدة قوية، كرة بعد ذلك إلى خارج أرضية الملعب، والمحاولة تصل إلى ركلة مرمى عند الحارس كويلار بالرغم من المطالبات التي تأتي بوجود الركلة ركنية، لكن ايضا ياتي قرار حكم المباراة خافيير استيرادا فرنانديز بوجود ركلة مرمى. وخيسيه عنده من خلال ما تبقى من ايام في الانتقالات. كرة فيها محاولة ومعدت من امام توني كروز، عادت من جديد لمصلحة ريال مدريد، خطأ في المرور، تمريرة من مودريتش الى إسكو، سدد إسكو، مرت الى خارج ارضية الملعب، ووصلت المحاولة إلى ركلة مرمى. شوف الكرة، شوف المرور، شوف التسديدة، أيضا مرة أخرى فيها شك بوجود ركلة ركنية بالقدم اليمنى لإسكو، سدد لكن كرة إلى خارج أرضية الملعب، ومحاولة بيل عرضية في منطقة الجزاء، تصدي، إبعاد، عودة عن طريق لوكا مودريتش، لمسة إلى خيسيه، هذا إسكو، تسديدة قوية إلى خارج أرضية الملعب، إلى خارج أرضية الملعب. جاءت المحاولة من إسكو في الكرة الماضية إلى خارج أرضية الميدان، وصلت إلى ركلة مرمى فرانشيسكو رومان على كون سواريز صاحب 23 سنة والرجل القادم من مالاغا، والموسم الثالث على التوالي هنا في تشكيلة ريال مدريد، واحد الأسماء التي كان يرى البعض بأنها ستفقس على اللاعب خيسيه، مسك على خيسيه في اللقطة الماضية، وبالتالي قرار يأتي من حكم المباراة خافيير استيرادا بوجود خطأ لمصلحة ريال مدريد. كرة فيها تسديدة قوية جدا لكن التصدي يأتي، لا زالت المحاولة مستمرة، والإبعاد بتوقيت مثالي من اسبينوزا، والكرة بعد ذلك أكروباتية. تحية لكلا الفريقين، مارسيلو مر، تقدم، خيسيه سدد، لكن كرة سهلة عند كويلار، كرة سهلة عند كويلار، سيطر على كورته بالشكل المطلوب، الامر الذي يلقى ترحيبا كبيرا وتصفيقا حارا من ابيلاردو مدرب فريق سبورتينغ خيخون، الرجل الذي نجح في قيادة الفريق في الموسم الماضي من الدرجة الثانية إلى الليغا في هذا الموسم، بعد أن كان حاضرا في المركز الثاني في الدرجة الثانية في الموسم. أحداث اللقاء لكن يحسب لخيخون العودة إلى أجواء المباراة وعدم تلقي هدف في الدقائق الماضية. كرة فيها محاولة في الجهة اليمنى، عرضية رأسية، جول، القائم يتعاطف مع الضيف الملكي ويكرمه خير إكرام. في اللقطة الماضية يتصدى الكلام لمصلحة ريال مدريد جارث بيل، سقاط مطالبة، لا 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 لا، ما فيها شيء. خافيير استيرادا لا يشير إلى ركلة جزاء. شوف الكرة المحاولة الماضية، القائم يرتدي اللون الأبيض، هو أبيض اوريدي، هو أبيض اوريدي، لكن هل تجاوزت ولا لا؟ من هذه الزاوية يبدو الحكم صعبا جدا في مسألة إن كرة الماضية خط المرمى ولا لا، لكن يبدو بأن هنالك جزء كبير من الكرة تجاوز خط المرمى، لكن نعلم تماما بأن أهم الشروط هو أن تتجاوز الكرة
بكامل محيطها. هي نفس الزاوية يا مخرج، هي نفس الزاوية يا مخرج. شوف الكرة الماضية، شوف المحاولة الماضية. اوه اخطر محاولات المباراة اللي كانت كريستيانو رونالدو بوجود ركلة جزاء. عموما محاولة من رمية التماس، ملعوبة أبعدت في المرة الأولى، في المرة الثانية تسديدة قوية تأتي لكن إلى خارج أرضية الميدان. وصلت الكرة إلى ركلة مرمى. هذه الكرة هذه اللي يطالب فيها كريستيانو رونالدو بركلة جزاء بعد سقوطه في أرضية الملعب في اللحظة الماضية وفي اللقطة الماضية، وبالتالي يأتي القرار من خافير استيرادا في هذه المرة بعدم وجود ركلة جزاء، بعدم خطأ على تنفيذ توني كروس. التقدم من فاران، سيرجيو راموس، جاريث بيل، كريستيانو رونالدو. لاعبة الريال في منطقة جزاء خيخون، وصلت إلى رونالدو في منطقة الجزاء. برافو كويلا على طول بمجرد دانها تجد لاعبا من سبورتنج خيخون يتواجد في التغطية مباشرة لاستردادها والعودة من جديد لبناء حلم من جديد. لكن هنا صفرت خافير استيرادا تعلن نهاية أحداث شوط المباراة الأول بتعادل سلبي ما بين ريال مدريد سبورتنج خيخون في افتتاح مباريات الفريقين في الليغا هنا في ملعب المولينون. مشاهدينا متابعينا نلتقي بحول الله بيلاردو فرنانديز ايضا بنفس الاسماء التي كانت حاضره في الشوط الاول. كره فيها محاوله وتسديده تاتي خطيره جدا، لكن عند حارس المرمى كويلار اللي يسيطر على كورته بالشكل المطلوب في اللقطه الماضيه، والتسديده كانت حاضره من اللاعب إيسكو. تصدي ياتي من سويلار او كويلر بكرة كانت حاضرة من إسكو. أجيريرو هي أسماء الموجودة في تشكيلة أبيلاردو من خلال شوط المباراة الثاني، لا تغييرات تذكر إلى الآن. كرة فيها محاولة رأسية، دخول يأتي من كارلوس كارمونا يضع الكرة براسه، لكن مرت بجوار القائم الأيمن لكيلان راماس ووصلت إلى خارج أرضية الملعب. ركلة مرمى خطيرة مع بداية الأحداث في شوط المباراة الأول. شوف ردة الفعل، يخلص الكرة إلى توني كروز، محاولة تصل للبرازيلي مارسيلو، يلعبها في الجهة اليسرى كريستيانو رونالدو يبحث عن مسافة، سدد كريستيانو لكن عند حارس المرمى كويلار. كريستيانو سدد. ريال مدريد اليوم يلعب بكولر او يلعب عفوا باللاعب دانييلو كلاعب جديد فقط موجود في تشكيلة الفريق من خلال بطولة الدوري في هذا الموسم. واحد من اقل المواسم التي ينفق فيها ريال مدريد الاموال حقيقة. فيما لو كنا نتحدث سيدا ايضا الرجل الذي كان متواجدا في استديوهاتنا في تحليل الدوري الاسباني كان احد الاسماء التي لعبت للفريقين لسبورتنج خيخون ولريال مدريد، وهنالك ايضا نجم انجليزي اخر لعب للفريقين. لكن الان كرة فيها محاولة ابعاد ياتي في اللقطة الماضية، تصل الكرة في الجهة اليمنى عن طريق إسكو على القدم اليسرى، نعم بالقدم اليسرى لويسي. رونالدو يبتعد في منظر قلما شاهدناه حقيقة بالنسبة لمثل هذه الكرة. كرة عن طريق جاريث بيل، سدد بيل لكن كرة إلى خارج أرضية الميدان تصل إلى ركلة مرمى. هذه محاولة والكرة الثابتة في اللقطة الماضية إلى خارج أرضية الملعب. شوف كرة جاريث بيل تصل إلى ركلة مرمى بعد صفرة موجودة خطأ وبعد ساعة كاملة من اللعب. شوط المباراة الأول الأمور ذهبت إلى التعادل السلبي، وفي شوط المباراة الثاني لا زالت مستمرة. كرة رأسية تأتي لكن عند حارس المرمى كويلر، عند حارس الريال دي ستيفانو في ذلك التوقيت. وصل إلى ريال مدريد لكنه لم يحقق النجاح. بعد ذلك يدرك فعليا بأن الريال سيواجه صعوبة فيما تبقى من أحداثها. خامس رودريغيز في الجهة اليسرى العرضية في منطقة الجزاء. رأسية كريستيانو لكن الكرة بعد ذلك وصلت إلى خارج أرضية الملعب، والمحاولة إلى ركلة مرمى. آخر مرة لم يسجل فيها ريال مدريد في الجولة الافتتاحية كانت قبل 4 مواسم تقريبا، قبل 4 مواسم. بالنسبة لريال مدريد في المباريات ال6 لا يخسر سبورتنج خيخون. كل ما حكم استرادة لخيخون هنا لا يخسر خيخون. حتى من خلال الكرة الماضية يتصدى كويلار ويمنع الخسارة
ويمنع أول أهداف في المباراة. هذه محاولة رودريغيز، يبحث عن مساندة، يلعب كرة إلى جاريث بيل. بيل الآن في الجهة اليسرى إلى كريستيانو، ممكن ياخذ على اليسار، ممكن، لكن يعدي كريستيانو، يسدد كريستيانو. أوه، رأسية مارسيلو إلى خارج أرضية الملعب، والمحاولة بعد ذلك تصل إلى ركلة مرمى بعد تسديدة قوية جدا كانت حاضرة عن طريق اللاعب كريستيانو رونالدو، وصلت بعد ذلك إلى خارج أرضية الميدان براسية. إلى ركلة مرمى. يلعب كرة إلى لويسي، بيل يتقدم، بيل يمر، يبحث عن التمرير، يلعب كرة في الجهة اليسرى إلى كريستيانو، كريستيانو سدد جول. تسديدة قوية جدا بالقدم اليسرى، أو هي باليمنى، والتصدي من الحارس كويلار، يبعد الكرة إلى خارج أرضية الملعب. كرة تغير اتجاهها، لكن حارس المرمى في لحظات يستجمع كل القوة ويلعب كرة إلى خارج أرضية الملعب. مرة أخرى كويلار، الريال ضد كويلار فيما تبقى من أحداث هذا اللقاء. راسية وابعدت، عادت المحاولة من جديد، مارسيلو إلى مودريتش سدد إلى خارج أرضية الملعب، ركلة مرمى مرت بجوار القائم الأيمن للحارس كويلار. فرصة لالتقاط الأنفاس فيما تبقى من أحداث. بالنسبة للاعبي سبورتنج خيخون حقيقة هم يريدون بعض الثواني من أجل ترتيب الأوراق وإعادة ترتيبها في أرضية الملعب، ومن أجل إجراء تبديل أيضا ربما ما يوجد الحلول. مارسيلو قد يكون أحد الحلول لريال مدريد في مباراة اليوم، ودائما ما يكون ملقي الكرة فيها محاولة رأسية، لكن أيضا إلى خارج أرضية الملعب. الكرة الرأسية الماضية والمحاولة تصل إلى ركلة مرمى، الكرة في المرمى والشباك، ويضع المحاولة، كرة فيها محاولة تسديدة تأتي، لكن اصطدمت في مرة أولى، في مرة ثانية تحولت إلى خارج أرضية الملعب. وصلت الكرة إلى ركلة مرمى في اللحظات الأخيرة قبل نهاية الأحداث. لا تناظر الساعة خلاص بانتظار صافرة خافير استرادة، الحكم الاسباني صاحب 39 سنة. شايفين وكأن بهم يستعدون للاحتفال. نعم، هم يستعدون للاحتفال. صافرة النهاية مشاهدينا متابعينا في كل مكان، يطلقها استرادة معلنا نهاية أحداث اللقاء بتعادل الريال في أول مبارياته، يسقط في الجولة الافتتاحية بتعادل سلبي أمام أبيلاردو الذي